طيب نأخذ إنجيل مرقس. كما اتفقنا يا ياسر، تأتي بنص وأنا أرد، وأنا آتي بنص وأنت ترد، نص بنص حتى لا نشتت الموضوع. طيب إنجيل مرقس 14 عدد 60. فقام رئيس الكهنة في الوسط وقال وسأل يسوع قائلا: أما تجيب بشيء؟ ماذا يشهد به هؤلاء عليك؟ أما هو فكان ساكتا ولم يجب بشيء. فسأله رئيس الكهنة أيضا وقال له: أنت المسيح ابن المبارك؟ فقال يسوع: أنا هو، وسوف تبصرون ابن الإنسان جالسا عن يمين القوة وآتيا في سحاب السماء. فمزق رئيس الكهنة ثيابه وقال: ما حاجتنا بعد إلى شهود؟ فقد سمعنا التجاديف. إذن هل فهم اليهود من كلام المسيح حينما قال عن نفسه ابن الله إنه يؤله نفسه؟ بكل تأكيد، لأنهم لو فتحنا أشعياء 64:8 يقول: يا رب أنت أبونا ونحن الطين وأنت جابلنا. فبكل بساطة كل اليهود يؤمنون مرقس كم يا ياسر؟ مرقس كم؟ مرقس 64 عدد 8. كم؟ لأنه بكل بساطة كان يقول لهم المسيح. طيب مرقس كم؟ إصحاح كم؟ مرقس 14 عدد 60. أنت قلت 64. لا فقط قصدت أشعياء. ماشي. عدد 60. لأن لو بكل بساطة لو فتحنا أشعياء عدد إصحاح 64 عدد 8 يقول: يا رب أنت أبونا ونحن الطين وأنت جابلنا. فبكل بساطة كل اليهود يؤمنون أنهم أبناء الله. طيب لماذا حكموا هذا المسيح بالموت في مجمع السنجنهرين حينما نسب لنفسه البنوية؟ لأنه بكل بساطة كان المسيح قد قال لهم: ما الغريب في الكلام؟ لماذا لم تقبلوه؟ فكلكم تؤمنون أنكم أبناء الله. ما المشكلة؟ لماذا حكمتم علي بالموت حينما نسبت نفسي أنه أنا ابن الله؟ لكن لا، المسيح استخدم تعبير ابن الله بطريقة يفهمها اليهودي، إنه يعادل نفسه بالله. ولذلك قال رئيس الكهنة: قد سمعتم التجاديف في مرقس، لأنه فهو فهموا قصده وأنه يؤله نفسه. والدليل على هذا الكلام أن اليهود مباشرة فهموا قصده حينما قال ابن الله يعني يؤله نفسه في إنجيل يوحنا عدد إصحاح 5 عدد 18. لو رجعنا إلى يوحنا خلينا أطلع لك إياه بس فقط. قلنا نص يا ياسر، أنت الآن أتيت بنص. طيب ما هذا شاهد أيضا عشان يفهموا شو معنات ابن الله. طيب لو قرأنا من يوحنا إصحاح 5 عدد 18: فمن أجل هذا كان اليهود أكثر أن يقتلوه، لأنه لم ينقض السبت فقط بل قال أيضا إن الله أبوه، معادلا نفسه بالله. يعني حينما كان يقول المسيح ابن الله يقصد أنه الله يعادل نفسه بالله، وهذا ما يفهمه اليهود حين ذاك في لغة عصره وفي ذلك الزمان. طيب الآن أتيت بنص وأنا سأرد على هذا النص. طيب تفضل. أنا أعطيتك 3 نصوص. ما احنا اتفقنا نص بس أنت أعطيت 3 نصوص. يلا ماشي. ما هو مرتبط هذا بهذاك. تمام. حقيقة شيء جميل جدا أن نصراني يستدل بكلام اليهود ليدلل على صحة عقيدتهم. يعني تصوروا الآن أنا آتي أني أستدل بنبوة نبي من الأنبياء بكلام الملحدين مثلا أو كلام اليهود. أنا لا أفعل ذلك. ممكن أجعلها أدلة كاستئناس ليس دليلا أصليا، لكن هم يجعلونها أدلة أصلية. كلام اليهود يجعلونها أدلة أصلية. لا، نحن أدلة الأصلية الكتاب والسنة، قال الله وقال الرسول صلى الله عليه وسلم.
تمام. أنا لا أستدل لكن هم بدليل. استنى بدون مقاطعة. لكن أنا هم عمري ما استدلت بدليل من اليهود. أنا أقول لك لماذا اليهود فهموا. خليني بس أكمل، خليني أكمل لو سمحت، عندك وقت وتتكلم فيه. تمام. شفت لا أحب المقاطعة يا ياسر، شوشت علي الآن، نسيت لي معلومة. عشان لا تقاطعني مرة ثانية، يعني الآن كنت أريد أن أقول معلومة نسيتها لي بسبب المقاطعة، لا تقاطعني مرة ثانية. عشان لن نستفيد منها يا شيخ زين، ما راح نستفيد منها. شو اللي ما راح نستفيد منها؟ أنت مالكش علاقة، خليك أنت استمع وبس. طيب بعد ما أكمل أنا أنت رد على كلامي. آسف. هذا أولا. فالاستدلال بكلام اليهود الذين يتهمون المسيح بأنه ابن عسكري روماني ابن زنا، يعني يقولون موجود هذا في التلمود، ولمحوا حتى عليه هذا في إنجيل يوحنا، قالوا له إننا لم نولد من زنا. والقمص تدرس يعقوب مرطي قال هذا الكلام، قالوا عنه أنه ولد من زنا. تصورها، يستدلون بكلام الذي يقولون عن إلههم إنه ابن زنا. تمام. ثانيا ياسر يقول أن المسيح ابن المبارك يعني ابن الله وهكذا، فهذا دليل على الألوهية. يعني هذا شيء عجيب جدا، لأن ياسر بنفسه يعرف تمام المعرفة، حق المعرفة، إن ابن الله في مصطلح كتاب النصارى لا تعني البتة إنه الله. والآن لو سألت ياسر هل أنت بحسب عقيدتك ابن الله، سيقول نعم. أنت بحسب عقيدتك ابن الله ولا لا يا ياسر؟ بنوة انتسابيا نعم. أنت يعني ابن الله، لذلك أنا يعني أنت ما تطرح ليش محاضرة، عندك وقت تتكلم، عندنا وقتي الآن لو سمحت، أنت خذيت وقتي كثير. أنت ابن الله بحسب عقيدتك ولا لا؟ كمل حرد عليك بعد. أنت ابن الله بحسب عقيدتك ولا لا؟ قول جاوبني على هذا. لن أجيب الآن، خذ وقتك. لا جاوبني، أنا سمحتك جاوبني على هذه النقطة، أنت ابن الله بحسب عقيدتك ولا لا؟ بس أريد أن أفهم، أو المشاهد يفهم. انتسابيا نعم. ابن الله لا انتسابيا ولا تكميليا؟ نعم. خلين من هذا الموضوع. لا هناك فرق. تمام تمام. اشرح هذا الفرق في وقتك، اشرح هذا الفرق في وقتك. ما هذا الذي قصدت لك، سأجيبك بعدين. ماشي. لذلك أصلا كتاب النصارى مليء، مش الله في كتاب النصارى ما عندوش ابن واحد بس، الدنيا كلها أبناء. في كتاب النصارى كلهم أبناء، حتى آدم، تصوروا آدم ابنه، وهذا موجود في إنجيل لوقا. في إنجيل لوقا الإصحاح 3 والعدد 38 يقول ابن آدم ابن الله، أو آدم ابن الله. فمصطلح ابن الله لا يعني إنه الله على الإطلاق، لأن كثر أبناء الله. لذلك أعطيكم من الآن نص في سفر التكوين في كتاب اليهود. تمام. يعني اليهود حتى العقيدة هذه عند اليهود على فكرة، إن أبناء الله لا تعني الله. تمام. نفتح سفر التكوين، النص الذي يقول رأى أبناء الله بنات الناس إنهن، رأى أبناء الله لحظة بس، بنات الناس أنا أتفق معك على هذا، كمل. لا بس نعطي النصوص للمشاهدين. لا أنا أتفق معك. تمام. سفر التكوين إصحاح 6 والعدد 2 أن أبناء الله، أبناء جمع، رأوا، طبعا المقصود بأبناء الله هنا يقولون الملائكة، أنهم بنات الناس أنهن حسنات، فاتخذوا لأنفسهم نساء من كل ما اختاروا. فكل هؤلاء، يعني الآن إذا أخذنا أن ابن الله يعني الله، معناته الآلهة ستكثر ولن يكون لها عدد نهائي على الإطلاق. طبعا سيقول لي الآن نبوة انتسابية ونبوة تكميلية، أتحداه الآن أمام الجميع، يعطيني نص واحد في كتابه كله يفرق بين بنوة المسيح لله حسب كتابه وبين بنوة آدم وباقي البشر لله. نص واحد صريح يفرق بين بنوة المسيح وبنوة باقي البشر، آدم وغيرهم كلهم البشر، وهم نفسهم إنهم هم يرون أنفسهم ابن الله. نص واحد فقط صريح وواضح، لن يجرؤ ولن يأتي بذلك على الإطلاق. تمام.
والله طرح هو نصوص أمور كثيرة. في نص آخر طرحته تقريبا، أنت ذكرني حتى أنت، في ما هو النص الآخر الذي طرحته؟ النص الآخر اللي هو في إنجيل يوحنا. في نقطة بس لحظة، تذكرت الآن في نقطة طرحتها، أنت قلت أن اليهود أرادوا رجمه، أو قالوا أنه هو تجديف، أنت تقول تجديف صح؟ هذا النص خلينا نفتح عليه في إنجيل مرقس. في إنجيل مرقس العدد كم؟ العدد 64. الآن أريد أن أسأل سؤال. هو قال أن اليهود قال قد سمعتم التجاديف، قال إنهم قالوا عن ابن الله إنها تجديف وأنها دعوة للألوهية. أنا أسألكم سؤال، حين المسيح قال أنا هو، ادعى كم ادعاء هنا؟ ادعاء واحد أليس كذلك؟ واحد فقط. رد الرومان في المحكمة ماذا قالوا له؟ قالوا قد سمعتم التجاديف، مش تجديف، تجاديف جمع، يعني هم لا يقصدون قوله، لا يقصدون بالتجديف قوله ابن المبارك، يقصدوا تجاديف أخرى قالها، يرونها هم تجاديف أمور أخرى. قالوا تجاديف ولم يقل ولم يقولوا قولك هذا تجديف، هم قالوا تجاديف يعني يقصدوا أشياء كثيرة، لأن اليهود أصلا كانوا معادين المسيح، وكانوا يرون كل كلمة يقولها من فمه عداوة وتجديف وكذب وافتراء، لأنهم يكرهونه. هذه الأمر ببساطة يعني. بعدين أنا والله أسأل هذا السؤال ياسر، بالله عليك ألا تخجل تستدل بكلام اليهود على صحة عقيدتك، وهم الذين قالوا عن إلهك ابن عسكري روماني في التلمود عندهم؟ يعني مش عارف أنا من أين تأتون بهذه الجرأة، لا أدري. أنا أريد نص صريح من كلام المسيح. سؤالي بسيط، اشمعنى المسيح قال بصراحة أنا إنسان في إنجيل يوحنا، قال أنا إنسان قد كلمكم بالحق، بينما لم يقل بكل صراحة أنا إله قد كلمكم بالحق؟ يعني بسيطة جدا المعادلة، بسيطة، أنا إنسان أنا إله، انتهى الموضوع. لماذا لم يقل هذا؟ لا أدري. أو أقول لكم الآن تذكرت، الآن عرفت السبب. البابا شنودة، بابا الكنيسة المصرية، في كتابه سنوات مع أسئلة الناس أجاب على هذا السؤال. حين سأله واحد قال له لماذا المسيح لم يقل عن نفسه أنا إله، ولماذا لم يقل اعبدوني؟ فأجاب بابا الكنيسة في كتابه سنوات مع أسئلة الناس، قال لو قال عن نفسه إنه إله لرجموه. ثم أكمل قال ولو قال اعبدوني لانتهت رسالته قبل أن تبدأ، بالنص هكذا في كتابه سنوات مع أسئلة الناس. يعني كلام البابا شنودة باختصار، بس هو يعني زي اللي خجل إنه يقولها، خايف يرجموه، فقال لو قال إنه إله سيرجمونه، اليهود سيرجمونه، ولو قال اعبدوني لانتهت رسالته قبل أن تبدأ، ولذلك لم يقل أنا إله، ببساطة شديدة. فأنا أسأل وعارف أنه لن يأتي بهذا الجواب. سؤالي بسيط، اشمعنى المسيح قال أنا إنسان، مع الرغم أن الناس كلها عارفة أنه هو إنسان، يعني واضح، شخص من دم ولحم ويأكل ويشرب كباقي البشر، مش محتاجين يقول أنا إنسان، بس محتاجين يقول أنا إله لو هو إله فعلا. مع ذلك هو قال أنا إنسان قد كلمكم بالحق في إنجيل يوحنا، لكن لم يقل أنا إله قد كلمكم بالحق. هل قال يا ياسر يسوع أنا إله قد كلمكم بالحق بوضوح كما قال أنا إنسان قد كلمكم بالحق؟ قالها؟ أكمل أنا أدون النقاط كلها. قالها هذه الكلمة، قال أنا إله قد كلمكم بالحق، أو أنا الله الذي كلمكم بالحق. لا تأخذ مني جواب هكذا، أعطيني وقتي سأشرح. طبعا تريد أن تأخذ وقت عشان إيش؟ تلف وتدور عشان تهرب من السؤال. مع احترامي لك أنا صريح واضح على فكرة، أنت والله تريد أن تهرب. لو عندك إجابة كنت حتجاوب الآن في اللحظة هذه. هل قال يسوع أنا إله قد كلمكم بالحق؟ طيب أنا أسألك سؤال بسيط، المسيح قال أنا إنسان قد كلمكم بالحق، نعم أم لا؟ نعم. طب أكمل. جميل، شفتوا على هذه قال نعم. طيب هل قال أنا إله قد كلمكم بالحق؟ يا أخي أكمل، أنا لازم يعني أشرح لك عشان تعرفوا بس، لما سألته هل قال أنا إنسان قد كلمكم بالحق، قال نعم. طيب هل قال أنا إله قد كلمكم بالحق؟ أكمل. طيب تفضل يا نعم قال، بس فقط تفضل يلا جاوب. فقط أريد أن أوصل لكم هذه الفكرة أنه لن يستطيع أن يجيب. تفضل يا ياسر. طيب
طيب أنت قلت جبت بالأمثلة أنه كلنا أبناء الله، وفي القديم قالوا أبناء الله، وأتيت ببعض الآيات وبعض الأمثلة. نعم، أنا أتفق معك بهذا المبدأ وبهذا. ومشان هيك أنا جبت لك هاو الأدلة عشان كيف فهموا المسيح أنه هو ابن الله يؤله نفسه. لأنه لماذا صلبوه؟ لقال لهم ما المشكلة في كلامي؟ لماذا حينما أنا قلت لكم أنا ابن الله تريدون أن تقتلوني؟ فكلكم تعتبرون أنفسكم أبناء الله. ما المشكلة اليوم؟ ما الغريب في كلامي؟ لماذا؟ لكن هم لا فهموه مباشرة، فهموا قصده أنه يؤله نفسه. ولذلك موجود في يوحنا 5 في عفوا في لحظة في مرقس. خليني بس أطلعها عشان ضيعتها. حينما قال ابن الله لم ينقض السبت فقط، بل لأنه قال ابن الله. لو رحت على إنجيل يوحنا 5 إصحاح 5 عدد 18، فمن أجل هذا كان اليهود يطلبون أكثر أن يقتلوه، لأنه لم ينقض السبت فقط، بل قال أيضا إن الله أبوه معادلا نفسه بالله. تريد أن تعرف لماذا اليهود كانوا يريدوا قتله؟ تريد أن تعرف لماذا اليهود يريدوا قتله؟ من الإنجيل. من الإنجيل، ما هو مشروح. تمام، تريد أن تعرف؟ أو أنا سأعطيك الآن النص الذي يبين سبب محاولة اليهود لقتل المسيح. سأعطيك النص الآن. افتح إنجيل يوحنا. افتح إنجيل يوحنا. استنى. ابن الله إنه يعادل نفسه بالله. ماشي. إنجيل يوحنا الإصحاح 7 العدد 20. أجاب الجمع. ماشي. أجاب الجمع وقالوا بك شيطان. يعني هم سبب هذا الفعل انهم كانوا يعتقدون ان يسوع فيه شيطان، واليهود مطلوب منهم قتل كل شخص فيه شيطان. يعني مش عشان هو ابن الله، لان اليهود أليس في عقيدة اليهود ان قول الشخص انه هو ابن الله شيء بسيط عادي عندهم هذا ام لا؟ عادي خلاص. معناته لماذا يريد قتله؟ عندهم عادي هذا الموضوع، لانهم هون فهموا بالضبط ما معنى كلامه، فهموا قصده، فهموا انه يؤله نفسه. اقرا الآية، اقرا 18. انت بس جاوبني على سؤال. انت ليش ماسك من بداية المناظرة اليهود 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 اليهود؟ انت مش ناوي تجيب لنا نص من كلام المسيح يدعي انه هو يقول عن نفسه انه اله، ولا ايش بالضبط؟ مش ناوي يعني؟ قلت لك مسبقا ماسكني من بدايته. هو انتم عقيدتكم عقيدة يهود؟ مش فاهم من بداية المناظرة يهود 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 يهود. غير شوي الاسطوانة، يعني اتينا بكلام يسوع، لأن مناظرتنا المفروض من كلام يسوع مش من كلام اليهود. يعني خلاص على فرض ان اليهود قالوا انه هو اله، ماشي على فرض. طيب هل هذا دليل؟ هل هذا دليل يعني؟ بكل بساطة لو قال المسيح اذا كان قول اليهود، استنى بس، اذا كان قول اليهود، اسمعني بس على هذه النقطة. إذا كان قول اليهود إن يسوع، على فرض هم ما قالوا إنه هو إله، لكن على فرض إن اليهود قالوا عن يسوع إنه هو إله، إذا هذا دليل معناته قولهم إنه هو ابن زنا معناته دليل، صح ولا لا؟ ليس دليل. أنا أقول خلاص معناته ليش تأخذ اللي يعجبك؟ معناته هم نفسهم اللي قالوا عنه إنه هو إله حسب زعمك قالوا عنه ابن زنا. خذ بالدليل. أنا أثبت. طيب هذا موضوع ثاني، جيب أعمل مناظرة عليه وأنا سارد. ترد على ماذا بالضبط؟ يعني حتنكر ان اليهود قالوا انه هو ابن عسكري روماني؟ هذا معروف مليء في كتبهم انه هو ابن عسكري روماني. ارد عليك، لا مشكله. نحن موضوعنا اليوم المسيح اله ام لا؟ ما هو هذا تابع. انت بتستدل بكلام اليهود من بدايه المناظره، يهود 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 يهود. احنا بنتناقش من كلام يسوع مش من كلام اليهود. طب اسمعني ارجوك. بكل بساطه لو المسيح قال انا اله منذ البدايه لن يسمع له احد ولن يفهمه أحد، وبعدين حيفهموه. يعني غريب على عقولنا البشرية. هذا الموضوع صعب وغريب على عقولنا البشرية، لن نستدركه. الآن لو أتى أحد، يعني يسوع لم يقل إنه هو إله، لأن هذا صعب على البشر يدركوا هذا. أكيد. طيب أنتم كيف أدركتوا هذا؟ يعني أنتم ملائكة.
يا أخي لو نزل الله اليوم، لو والله نزل الله اليوم اقسم بيننا. بالله النصارى مسرحيه، والله معلش سامحني يا زلمه، والله تضحكوني. يقول لك لا هو لم يقل عن نفسه انه اله لانه مش حيستوعبوا البشر انه هو اله. طيب انتم كيف استوعبتوا؟ يعني انتم ملائكه مثلا؟ لا، نحن استوعبنا حينما أعطانا هذه النصوص وحينما أعطانا طيب هذه ايش معنى الدلائل. ما استوعبوهاش الثانيين؟ يعني انتم بس استوعبتوها؟ لأنهم معاندين زيكم. معاندين؟ لا مش معاندين، اعطيني نص زيكم. يسوع يقول انا اله وانا اقول لك امنت. نرجع نعيد من البداية. مش من يا ابني انا، يعني انت لازم تعصبني يا ياسر. انا أنا ما أريد أن أعصب. اسمعني يا ياسر، أعطيني وقتي يا أخي، اسمعني أعطيني يا وقتي. ياسر. لماذا تقاطعني؟ انا لماذا تقاطعني؟ اسمعني بس، انا حاقول لك السبب. انت تقول معاند، لا مش عناد. انا عندي عقيده يعني راسخه ان النصوص العقائديه، الاصول العقيده تؤخذ بنصوص صريحه. انتم مشكلتكم تاخذوا بنصوص مجازيه، انا لا اخذ بهذا. انا اخذ بنصوص صريحه. يسوع قال انا انسان قد كلمكم بالحق على عيني وراسي. يسوع انسان، اهلا وسهلا. فين حتكلم معك بنص، فين قال انه هو اله قد كلمكم بالحق؟ بس طلب ابسط منا ما طب فيش. أنا أسألك سؤال. لو نزل الله اليوم بيننا اليوم، ما ينزلش الله، ما ينزلش الله على شكل انسان. ما تفرض الشيء لا يحدث.